السلام عليكم ومرحبا بكم في كويزين استوس دو ميمي. اليوم جبت لكم هاد لا تارت اللي تندار في المقلاة، تجي بنينه بزاف وبريزونطابل ورائعه في المذاق، تجي مقطعه ديريكتومون بلا ما تبقوا تقطعوا وتنغبنوا، وكل هذا في مقلاة بدون استعمال فرن، بلا فوغ. دونك الا بغيتوا الوصفه نخليكم مع المقادير. زوج حبات بيض، عندي خميره كيميائيه تاع 15 غرام، غادي ندي منها مغرف صغيره خميره الحلويات. عندي كاس سكر، كاس الا ربع زيت. عندي فرينه 200 غرام فرينه ومغرف كبيره كاكاو. دونك الفرينه دوك نوزنها لكم بالمغرف استجابه لواحد المشتركه راني غادي نوزنها لك بالمغرف. وعندي عطر الفانيلا، وعندي نصف كاس ماء غالي هو اللي غادي يمد هذيك الهشاشه للكيك تاعنا. اول حاجه غادي نطلعوا البيض، نطلعوه مليح هنا بدون اي مشكل. تقدروا تخدموا بالفوي، انا عندي هذا الخلاط الكهربائي، تقدروا تخدموا بالفوي، تقدروا تخدموا بالبلندر تاع الجو. هو ليسونسيال سكو البيض تخفوه، تدخلوا له لو ماكسيموم تاع الهواء. انا غادي نطلع البيض من نشوفه بدا يدير في الرغوه، نبدا نضيف له في السكر. في هذه المرحله راك تشوفوا الخليط ابيض، غادي نبدا نزيد في الزيت غير بلاتي، غير بشويه. دروك نضيف الفرينه. اول حاجه غادي نضيف الكاكاو. دونك الكاكاو عندي هنا تقريبا 20 غرام، وندير هاني في المغرف الاولى تاع الفرينه. ونزيد المغرف صغيره تاع سكر الفانيليا، والمغرف صغيره معمره مليح تاع لا لوفور شيميك، معمره مليح اي ما يعادل 10 غرامات. اذا كان عندكم ان ساك هذوك لي ساشي، سا ديبون كل ساشي وش فيه. انا الساشي تاعي هذا فيه 15 غرام، يعني حذفت 5 غرامات. هنا راني درت 10 مغارف فرينه. دوك غادي مازال ما كملتليش فرينه، غادي نضرب ونزيد. هنا غادي نضرب ونضيف الماء غالي تدريجيا حتى يخفف لي الخليط تاعي. ونضيف ما تبقى من الفرينه. دونك تقريبا عندي 13 مغرف فرينه. فوالا ها هي جاهزه. هنا عندي مقلاة قطر 20 سنتيمتر 20 سنتيمتر. النار القليله اللي عندكم، ديروا الطاجين تاعكم، تقلبوا الطاجين تاعكم وتحطوا فوقه المقله. حتى تتاكدي من نجاح العمليه ديري حطي القليل من الزيت في المقله حتى وإن المقله ما تلصقش، ولكن من الاحسن ديري هذه الطريقه. حطي الفيل سي باش تلصقيه في كاع المقله، وديري الجينواز. نغطي عليها ونخليها تقريبا غادي نحسب لكم نيشان شحال قعدت لي.
هكا باش نعطيكم وقت مضبوط. من نشوفوا هاد ديطاشات هكا كيما راكم تشوفوا هنا، نقلبوها غير بشويه. شوفوا باللي لو بابي يساعدني في الخدمه. شوف هو يديطاشيها لي. غير بشويه ونقلبها. ومره قعدوا تدوروا في المقله حتى يكون حتى طيب من جميع الجهات. هنا نشوفوا الثانيه اللي تنقلب تاني هي بكل سهوله، ونحطها في الصحن ديريكتومون. ها هي كيفاش تجي. هنا شدت لي 15 دقيقه طياب، 15 دقيقه طياب. وشوفوا كي تجي هشه وتجي، والله انا بروحي كنت عجبتني. كنت متخوفه منها، ولكن لو ريزولتا عجبني بزاف. هنا عندي 400 غرام شوكولا، خلطت ما بين الشوكولا واللي والشوكولا نوار. نورمالمون هتبان لكم لا ديفيرونس. عندي 2 مغارف كبار باتا تارتيني نوتيلا ولا اي نوع اخر. انا ما عنديش نوتيلا، عندي نوع اخر. هنا عندي 400 ملل تاع كريم فريش. اول حاجه غادي ندير لا كريم فريش تاعهم، تقدروا ديروهم في حمام مريم او في الميكرووند. هنا بور موا سا فا ايتر الميكرووند. الماعون تاعي غادي نجهز فيه الشوكولا، ندير فيه المغارف تاع النوتيلا. دونك 2 مغارف يكونوا كبار مليح. هنا غادي بعد ما حميت لا كريم فريش غادي نحطها فوق الشوكولا. نخليها واحد شويه عاد نبدا نخلطها. نبقى نحرك فيها كيما هكا حتى اللي تذوب تماما. هنا ندير فيها بلاستيك وندخلها 10 دقائق للثلاجه. من بعد نخرجها من الثلاجه ونبدا ندرب حتى اللي يعطيني هاد النتيجه. تما تجي خفيفه ومتماسكه. دونك يتبدل اللون كما تشوفوا، يولي مارون ويولي تولي متماسكه. في هذا الاثناء ندير السيرو، ندير نص كاس ماء نص كاس سكر ونخليهم يغلوا لمده 5 دقائق ونخليهم دو كوتي. هو اللي غادي نستعمله بوغ ان بيبي لي سيركل دو جينواز تاوعي، لي سيركل دو كيك تاوعي. نبدو نحطوا لو بروميير سيركل فوق الطبسي ولا فوق كارطون كيما عندي انا هنا، ونحط الدائره الاولى ندير لها السيرو اللي يكون بارد. نعاود ندير لا غاناش. هنا تقدروا تحشوها باللي بغيتو، بالكريمو بور، باللي فروي، المهم اللي بغيتو. شوفوا هنا الجينواز تاعي تشرب بكل سهوله، ولا لو بابي ينقلع بكل سهوله، وتجيني خفيفه في الخدمه وسهله بزاف كيما راكم تشوفوا اسفنجيه. فوالا دونك هنا ندير لا غاناش بارتو، ونجي هنا بهاد الكوبات نبدا نسقم في الحواف. هنا تقدروا ديروا الطريقه اللي درتها في الكيك الاول اللي حطيته، الكيك على كريمو بور، تحطوا ان ديسك من الفوق
وتبدو تسقموا باش يسهل لكم الامر، ولا تبدو غير بشويه بشويه بالكوبات حتى اللي يجيكم هذا الشكل. هنا عندي 100 غرام شوكولا، غادي نحط فوقها 100 غرام كريم فريش او 10 سنتيلتر كريم فريش. فوالا نديرهم في الميكرووند، نبقى ب 30 سكوند حتى اللي يدوبلي جميع الشوكولا. هنا الشوكولا تاعي راها دابت. فوالا هنا الا كان شفتوا بلي الشوكولا تاعكم مازال ما دابتش مليح، زيدوها شويه كريم فريش وزيدوا عاودوا حموها، على خاطر سا ديبون دو شوكولا وشحال فيه من كاكاو. تسمى نتيا عينك ميزانك لازم يكون كيما هكا لا كونسيستانس. هنا راني درت من الفوق وجاي سي باش نسيل الشوكولا في الحواف. اللي بقى لي من الغاناش غادي نديره في بوشادوي اللي يكون فيها شكل النجمه، ندير دي غوزاس من الفوق ونديكوري. لو ديكور اختياري، كل وحده الديكور اللي يساعدها. انا جو فوزي بروبوزي هاد لو ديكور وانتم اللي يساعدكم. هنا ها هي النتيجه تاعي، ان شاء الله يا ربي تكون عجبتكم. هي تجي روعه، قلت لكم انايا بروحي جيتي اغريابلمون سوربريز. يجي بنين وخفيف ومذاق رائع. ننصحكم تجربوها، على بالي بلي ما غاديش تندموا. نقول لكم انا الى اللقاء، وان شاء الله يا ربي نتلاقوا في وصفه واحده اخرى ان شاء الله، والسلام عليكم.